السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مع كويزين مريومة. وصفة اليوم جد مهمة وراح تنفعكم كامل، الكبار والصغار، وخاصة الناس اللي عندهم لي بيبي وتحكمهم السعلة بكثرة، خاصة في الليل. عندهم النخمة، عندهم تخرخيشة هذيك تاع الصدر. ثانيك ما يرقدوا لهمش ولادهم، حتى الكبار ثانيك اللي ما يرقدوش ما يجيهمش الرقاد. ثانيك مليحة للالتهاب اللوزتين، مليحة للجهاز الهضمي، عندها بزاف فوائد. المهم يلا نحضروها مع بعض، طبقوها كما نشرحها لكم، وإن شاء الله بإذن الله راح تكون هي سبب شفائكم. على بركة الله نبدأ بمكونات الوصفة. أول شيء واش عندنا الماء عادي، نحكمو نص لتر ماء ولا لتر، ماذا بكم ديروا لتر ضربة واحدة، ونحكمو نجمة اليانسون ولا نجمة الأرض، كل واحد كيفاش يسميها. تلقاوها عند العشابين. هذه هي الشكل تاعها، مليحه بالبزاف للناس اللي عندهم مشكل في الجهاز الهضمي، الناس اللي ما يجيهمش رقاد، عندهم ارق في النوم، ترقد وتنعس. ثانيك الناس اللي عندهم السعال، عندهم النخمه، تحكمهم هذيك السعله في الليل، مليحه لهم بالبزاف، خاصه اللي عندهم دراري صغار ولي بيبي. هذا الوقت راهم كامل يعانوا وتحكمهم السعله في الليل. هذه مليحة لكم تعطوها لوليداتكم، تشربوها نتوما يعني كامل السنوات وكامل الأعمار. مليحة للكراجم لزونجين. المهم هذا المكون الأول أساسي، وتقدروا تعاونوا بثانيك بالقرنفل. القرنفل تعرفوه باللي مليح بالبزاف للجهاز التنفسي عامة، خاصة اللي عندهم حساسية وعندهم ثانيك السعال الحاد والسعال الجاف. بالنسبة لطريقة التحضير، تجيبوا كسرونة تحطوا فيها كمية من الماء، تحطوا فيها حبيبات تاع نجمة الأرض، وتحطوا فيها حبيبات تاع قرنفل، وتحطوها على النار تغلي. خلوها تغلي 1 دقيقة هكذايا وطفوا عليها. ماذا بكم تغطوا الكسرونة باش الفوائد هذيك ما تروحش، وبعد ما تطفوا عليها خلوها حتى تدفى وقدموها لوليداتكم. بالنسبة للمدة، ماذا بكم تشربوها 3 أيام متتالية. الوقت من الأحسن مع المغرب، لأنه هي تنعس، على ذيك من الأحسن تشربوها مع المغرب. النساء اللي عندهم لي بيبي وما يرقدوا لهمش في الليل وتحكمهم هذيك السعلة، ماذا بكم تعطوا لوليداتكم مع المغرب هكذايا باش تخدم فيهم. وبالنسبة للكمية، إذا كان شخص بالغ وشخص كبير يشرب كاس، وإذا طفل صغير يشرب نص كاس يكون كافي. إذا بيبي تقدروا تعطوا ربع الكاس. المهم كامل تقدروا تشربوها وتشربوها لوليداتكم. وصفة بزاف مليحة ومجربة. اللي عندها أي وصفة أخرى تكتب لنا في التعليقات، أي حاجة ما فهمتوهاش تانيك خلوا لي سؤال ونجاوبكم بإذن الله. وما تنسوش اللي جربت أي وصفة ونفعتها تكتب لنا في التعليقات هكذا باش الناس كامل تستفاد. مع السلامة.